الرحيم الرحمن القرآن خلق الإنسان الله البيان الشمس والقمر والحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وضعها والسماء رفعها للأنام والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تثقلوا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام وحب وأطفال وويهان وبأي آلاء ربكما تكذبان. تكذبان. Good job.